ورجعنا تاني مع بعض نشوف الأسئلة اللي ممكن تيجي على الجرامر. يمكن احنا النهاردة بنجرب حاجة جديدة في يونت 6، وبرضه هستنى اقتراحاتك وتعليقاتك لو حبيت نمشي بنفس الطريقة في بقية الوحدات. الجزء ده احنا بنخلي الأسئلة نحلها مع بعض واحنا واقفين واحنا قاعدين كده بندردش مع بعض. يمكن قبل كده كنا بسيب لك وقت من الأسئلة وبتشوف انت في الشريحة اللي بعديها الإجابة. إذا كان ده عاجبك أوكي، إذا كان ده يريحك ده مفيش مشاكل، فإحنا يهمنا إن أنت تنبسط وتفهم كويس وتستفيد. تعالوا كده نشوف الإجابات مع بعض وإحنا شغالين. Choose the correct answer. If it a dry year, the rings of the tree are narrower. If it رقم 2 our plants will grow well. If the goats eat the bark on my trees, the trees ونكمل. If people enough food, they become ill. 5. If it goes on raining for much longer, the river. 6. If the farmer's fields very dry this summer, he will irrigate them. 7. If you hit ice, it. 8. If there a sandstorm tonight, the town will be full of sand tomorrow. 9. If you mix yellow and blue, you green. 10. If you these plants soon they will die. طبعا انا ما قريتش معاك الاسئله اللي موجوده او الاختيارات علشان اديك فرصه تفكر فيها. تعال بقى ناخدها ونشوف مع بعض وركز معايا كده. لو انا بص نمبر 1 if it، انا عاوز هنا في الجمله دي الفعل الاولاني اللي بعد if. طيب ابص للجمله الثانيه من اول الكوما اقول the rings of the tree are ده الفيرب، ده زمن present مضارع، يبقى الناحيه الثانيه لازم يبقى زمن present. في بعض الطلبه للاسف تقول لك الفعل الثاني present يبقى الاولاني will. غلط، ما ينفعش يجي كده. احنا مذاكرين if بعديها مضارع يبقى الناحيه الثانيه will او مضارع زيها، فجاب لي هنا are مضارع، يبقى هنا لازم تبقى مضارع. it تاخد is، خلصت. يبقى اقول if it is a dry year the rings of the tree are narrow. الجمله الثانيه if it، الجمله الثانيه our plants will grow، في will هنا، يبقى على طول هنا زمن مضارع بسيط. معروف ان it يبقى الفعل اخره اس. rains. طيب بص الجمله الثالثه كده if the goats eat the bark on my trees the trees، ادي هنا بدات باف وجاب لي الفعل الاولاني eat present، يبقى الناحيه الثانيه will. ادور على will موجوده، يبقى will die. 4 if people enough food they become ill، ادي become present مضارع، يبقى الناحيه الثانيه لازم تبقى مضارع. طيب واحد يقول لي يا مستر ما هو فين المضارع انا مش لاقيه. اقول لك يا باشمهندس معروفه ان will not want get ما تنفعش، و haven't got ما تنفعش، wouldn't get ما تنفعش، لكن don't get هي اللي تنفع، لان المضارع البسيط لما احب انفيه يا do not يا does not. 5 if it goes on raining for much longer the river goes دي present مضارع، يبقى لازم هنا will زائد المصدر. واحد يقول لي طب استنى، طب ما انا عندي will flood صح وفلاد صح، دي مستقبل ودي مضارع، اختار انهي واحده؟ اقول لك لا ما ينفعش. ليه؟ لان فلاد دي مش مضارع بسيط، لو هي اخرها اس تبقى مضارع بسيط، لان الريفر بمعنى ات يبقى اجباري تبقى ويل فلاد.
6. If the farmer's fields very dry this summer he will. موجودة كلمة will يبقى مضارع تبقى كلمة get. If you heat مضارع يبقى الناحية التانية will والمصدر. بعض الطلبة في الجملة دي يقول لك مستر طالما ما فيش موضوع will خد would وتغلط على طول. غلط، مش مظبوطة معاك، ما تركبش. مش if you hate present عاوز will، ما فيش will يبقى خد مضارع بسيط زيها يبقى melt. ده حقيقة علمية، لو سخنت الايس الطبيعي ان هو يتحول الى ثلج او يدوب من المية. 8. if there a sandstorm tonight the town will. طالما في will يبقى عاوزها مضارع، برافو، يبقى كلمة is. if you mix yellow and blue you. طب واحد يقول لي طب ما انا ممكن اختار get ومي get، تنفع دي مضارع بسيط ودي تنفع مي مكان will. اقول لك بس دي معلومة صح، لو عملت اليلو مع البلو لازم get تبقى مضارع بسيط تجيب الاخضر. if you these plants soon they will die. طالما هنا في will يبقى مضارع بسيط. ما حدش يقول لي مثلا مضارع بسيط aren't watering، غلط، ده مضارع مستمر، يبقى الاجابه do not water. 11. if the wind is very strong it trees down. 12. if scientists study the rings of trees they information about our climate in the past. 13. if there much rain in a year the rings in a tree are close together. 14. if they extract a thin piece of wood from the tree they its age without cutting it down. 15. if a tree deep roots it won't fall over in strong winds. 16. if the bark of a tree is destroyed the tree. 17. if you those apples now they won't taste very sweet. 18. if you leave now you the train. 19. water freezes if the temperature 0 or below. 12. if you that stone you will break a window. تعال ناخد جملة جملة وركز معي من 11. if the wind is مضارع الناحية التانية will يبقى will blow، خلاص عرفناها. if science study مضارع يبقى الناحية التانية will. فين will هنا؟ مفيش will. الطالب الشاطر يقول يختار would يا مستر، غلط، اوعى تغلط الغلطة دي. في ميه يساويها كلمة كان، ما احنا قلنا فعل ناقص في المضارع. 13. if there الجملة الثانية the rings in a tree are مضارع يبقى لازم هنا مضارع، there يبقى isn't. 14. if they extract a thin piece of wood from a tree they extract مضارع يبقى لازم هنا مضارع، كان مضارع ولا would ولا have calculate. طبعا الإجابة اوتوماتيكالي تبقى كان. if a tree deep roots it won't fall over in strong winds. الجملة الثانية will not، ما هي won't هي will not يبقى هنا مضارع. واحد يقول لي طب فين المضارع؟ اختار ما هي is having، غلط، ده مضارع مستمر. طب فين المضارع؟ اختار have. قال لي بس التري دي تاخد has يبقى has. if the bark of a tree is destroyed the tree لو اللحاء او القشره الخارجيه للشجره اتدمرت او انتهت the tree الشجره، طالما ده مضارع is اهي. واحد يقول طب ما ده صدد ماضي، اقول لك لا ده في is دي باسيف يبقى is يبقى الناحيه الثانيه dies مضارع زيها حقيقه. if you those apples now they want ادي will not يبقى عاوز هنا مضارع، you تاخد pick. 18. if you leave now ادي مضارع يبقى الناحيه الثانيه will والمصدر will catch. طب ما انا عندي catch مضارع زيها، قال لي بس دي مش حقيقه علميه فتستخدم will. 19. water freezes if the temperature ادي if جت في نص الجمله، ما حدش يعني يغلط في الجمله دي يا شباب. البعض يقول لي if جت في نص الجمله يبقى الفعل وراه الفعل الثاني، لا هو برضو الفعل الاولاني يبقى مضارع
يبقى الإجابة is. if you لازم أقول throw مضارع. ليه؟ عشان الناحية التانية في will والمصدر. تعالى مع بعض نشوف find the mistakes في الجمل اللي موجودة قدامك دي. hurry up. if we don't hurry we will be late. it is raining hard. we get wet if we go out. I would have been angry if it happens again. we see the whole world match if we leave now. if she works hard she earns more money. don't worry if I was late tonight. if they didn't come soon I am not going to wait. if she ran all the way she will get there in time. if he will be sick he had better go to bed. the dog doesn't attack you if you sit quite still. تعالى جملة كده. ادي if don't مضارع ما ينفعش دي would. اشيل would واحط will. برافو. 2. الجملة الثانية في if في نص الجملة جي بعديها go مضارع يبقى هحط هنا will get. الجملة الثالثة if في نص الجملة جي بعديها happens مضارع الفعل الأولاني يبقى الثاني will والمصدر. طب أجيب will والمصدر إزاي؟ هشيل would وأشيل have وأحط مكانهم will والمصدر من بين تبقى be. لو أنا عندي 30 فعل في الإنجليش قدامي مرصوصين ورا بعض، الفعل الأساسي هو الفعل الأخير، يعني would ده مساعد وهاف ده مساعد، ده الأساسي يبقى be، يبقى أقول will be. الجملة الرابعة أدي if في نص الجملة مضارع يبقى الناحية التانية will، الفعل هنا see يبقى will see. if she works hard أدي if في أول الجملة مضارع يبقى الناحية التانية will earn. if في نص الجملة اللي بعديها was تبقى غلط، شيلها تبقى am. if they ما اقولش didn't، الناحية التانية في I am not going to will مستقبل، يبقى لازم didn't دي تبقى مضارع يبقى don't. if she ran all the way she will، في هنا will يبقى لازم هنا مضارع تبقى runs. if she will be sick ما ينفعش if بعديها will، فالطبيعي ان if بعديها مضارع، اشيل will خالص واحط بدل ما be تبقى is. الجملة الأخيرة the dog doesn't attack you if، ادي if في نص الجملة جت ست مضارع يبقى دي على طول اشيل doesn't واحط won't. بعض الجمل كمان في find the mistakes. unless you don't wear boots you may get bitten by snakes. في الجملة دي ولا هسيبك الأول نفكر فيها. 2 he can stay with me provided he agreed to help with the housework. 3 if the bark of the tree was badly damaged the tree dies. you can see the rings if you are cutting the tree down. 5 if there was a lot of rain during the year the rings are quite wide. أولا الجملة الأولى ما ينفعش unless مع don't، ما بستخدمش unless وجملة فيها not أبدا في نفس الجملة. يعني لو عندي فعلين ماليش دعوة بالفعل تاني خالص، unless مع not ما ينفعش، حاجة من الاتنين، يا شيل النوت خلص الجملة يا شيل unless وحط if. تعال نشوفها مع بعض كده. هشيل unless وحط if تمشي، طب اشيل don't تمشي، دي يا دي. 2 he can stay with me provided، ادي provided كأنها قاعدة if جه بعديها agreed ما تنفعش، احولها من ماضي الى مضارع. ليه؟ عشان الناحية التانية في كان، يبقى اقول agrees. if the bark of the tree was badly damaged the tree dies، ادي if اهي، الفعل الاولاني was، الفعل الثاني dies، ده مضارع يبقى ده مضارع، شيل was تبقى is. الجملة 4 if في نص الجملة الفعل الاولاني are cutting مضارع مستمر ما ينفعش، دي كان خلاص خلصنا منها زي will بالظبط، فبعمل ايه؟ بشيل are cutting دي واحولها الى مضارع بسيط، اشيل الار وcutting تبقى cut. if there was حفظنا خلاص، اشيل was واحولها الى
is لان هنا زيها مضارع. كده يبقى احنا خلصنا مع بعض شرح الجرامر وقاعدة اف، وعلى فكرة هناخدها تاني. يا رب تكون فهمت كويس، ولو any questions any comments ابعت واحنا هنرد عليك. واشوفكم المرة الجاية في وحدة جديدة مع كايرو دار. شكرا، والسلام عليكم ورحمة الله.